السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ روحي. عزيزي، دكل خرا، شايف خشمك انت؟ اليوم الحلقة غريبة عجيبة. لا والله. اليوم راح اشوفكم على اغرب الكلمات العراقية اللي انا ملاحظها. هاي ما تاكل خرا. وانتم همين ملاحظيها بس مغلسين. اذا تابعوا الحلقة وشوفوها. فوق شيخ نطولها يا خاف اوقع على وجه النور. انت فقر، اجلح، املح، كاتلك الوسخ. اذا من هنا ننطلق. تفلح هلا ولا مرحبا. وي رزق راد يوقع. لا والله. كيف؟ لا والله. كمشة. شنو؟ عود كله بالاتش. دكل خرا. حتى بيها مرقة شوفوها. انت فقر، اجلح، املح، كاتلك الوسخ. بعد خاشوقة. شنو؟ انا محمد ابو علوش. لا والله. انا شعوط، احب المحلوة. شنو انت؟ كشميش؟ شحم انت؟ شلون الحجي؟ شحاطة. لا والله. على فكرة يا مال ابويا. انت فقر. يعني يمكن لين تشحط سموها شحاطة. النعال هم يشحط، ليش ما سووا النعال شحاطة؟ ارتاح منا ولك لا قبلك.